حكم المرة تفوت تأرجل؟ شو شرعا شو حكم؟ يا زلمة ما هي الأرجيلة حرام. حكم يكون لي شو تفوت المرة تأرجل؟ يا زلمة المرأة عرض يجب أن يصان، هيك تعريفها. ما بنقدر نقول غير هيك يا اخوان، ما بنقدر نقول غير هيك. عندنا ندهن يعني ندهن شو كله يعني؟ اذا فات هو مرته وبناته وخواته كله يعني انه الارجيله سنه مؤكده برمضان؟ شو كله يعني؟ كله سنه مؤكده يعني عشان ينبسط؟ لا. شبابنا مناح، واللي بيقول غير هيك يسلم غير هالمسلم. مناح. بدك النسبه فوق ال 95% من شبابنا مناح. يا شيخ بسجروا املاح، يا شيخ معجبين املاح املاح، والله انهم املاح. اللي بكره بصيروا مشايخ، اليوم هو عاصي بكره بيرجع لله بصير احسن مني واحسن من فلان واحسن من علان. الطريق لمن صدق وليس لمن سبق. بليله واحده ممكن يصير ولي من اولياء الله. لكل المزايدين على الشباب، شبابنا فيش احلى منها، شبابنا فيش اروع منها. شبابنا رابطت في الأقصى، شبابنا أقسم بالله حدثت عن شباب لا يصلون ذهبوا للرباط، ذهبوا للرباط في المسجد الأقصى ما يصلوش. شوف عندهم ما أحلى قلوبهم. هذول بنبكي عليهم، بيقول يا رب لا تعجل عليهم يموتوا يا رب.